نجاة القتيل هلاك الجنات وطن يئن وثورة وحشود وطن يئن وثورة وحشود ودم يسيل ومدمعا وشهيد وطن يئن وثورة وحشود ودم يسيل ومدمعا وشهيد ودموع أم ما تزال سخية وعزيمة وكرامة وصمود ودموع أم ما تزال سخية وعزيمة وكرامة وصمود بغياهب النسيان أدخل جرحنا والصمت من دول الجوار يزيد بغيابة النسيان أدخل جرحنا والصمت من دول الجوار يزيد لكننا رغم التآمر كله شعب بملحمة النضال عبيد بغياهب النسيان أدخل جرحنا والصمت من دول الجوار يزيد لكننا رغم التآمر كله شح بملحمة النضال عنيد وجناحنا المكسور يجبره بنا صبر وعزم راسخ وعتيد وجناحنا المكسور يجبره بنا عزم وصبر راسخ وعتيد قل للذي أدمى الشباب ببطشه لن ينفع الإرهاب والتهديد قل للذي أدمى الشباب ببطشه لن ينفع الإرهاب والتهديد واجهت شعبا أعزلا ومسالما مدحارب الغصن الضري حديد واجهت شعبا أعزلا ومسالما مدحارب الغصن الضري حديد إن كنت لا تدري فللدم ثورة ولطالما هزم السيوف وريد إن كنت لا تدري فللدم ثورة ولطالما هزم السيوف وريد إن كنت لا تدري فنحن جماعة وجذورنا نحو الحسين تعود إن كنت لا تدري فنحن جماعة وجذورنا نحو الحسين تعود وإلى رسول الله نشكو نحن من هدم المساجد والعباد شهود إن كنت لا تدري فنحن جماعة وجذورنا نحو الحسين تعود وإلى رسول الله نشكو نحن من هدم المساجد والعباد شهود كل الجرائم أصبحت مكشوفة ولنارك الأشعلت أنت وقود كل الجرائم أصبحت مكشوفة ولنارك الأشعلت أنت وقود نمرود قد ألقى الخليل بناره
أين الخليل وأين النمرود؟ نمرود قد ألقى الخليل بناره، أين الخليل وأين النمرود؟ أولم يقل فرعون ذات تكبر لنبينا أنا ربك المعبود؟ أولم يقل فرعون ذات تكبر لنبينا أنا ربك المعبود؟ لكن عاقبة الهلاك لمن ضغى وعذاب رب العالمين شديد. أولم يقل فرعون ذات تكبر لنبينا أنا ربك المعبود؟ لكن عاقبة الهلاك لمن ضغى وعذاب رب العالمين شديد. بعصاك يا موسى، بعصاك يا موسى اضرب البحر الذي تمشي عليه مع النبي الجنود. بعصاك يا موسى اضرب البحر الذي تمشي عليه مع النبي جنود، واتركه رهوا للذين تجبروا، فالحق هذا وعده الموعود. بعصاك يا موسى اضرب البحر الذي تمشي عليه مع النبي جنود، واتركه رهوا للذين تجبروا، فالحق هذا وعده الموعود. وطني ضممتك والجراح عميقة، وعليك علمي بالدموع تجود، وسمعت صوتك هامسا لشهيدنا، قم هانة العبار يا محمود. وطني ضممتك والجراح عميقة، وعليك علمي بالدموع تجود، وسمعت صوتك هامسا لشهيدنا، قم هانة العبار يا محمود. فاليوم تحتضن السماء بدورها، واليوم ترجع للورود ورود. فاليوم تحتضن السماء بدورها، واليوم ترجع للورود ورود.